الو، مساء الخير عليكم. هذه غير introduction. السلام عليكم يا جماعة، واش راكم؟ ça va؟ راكم ملاح؟ انتيك الحمد لله انا ça va. راكم تشوفوا ولينا الماينكرافت، ان شاء الله راكم تتبعوا في les lives اللي رانا نديرو فيهم presque tous les jours. انا والحبيب عندك وحدي، mais راهي الحالة راهي bien avancée. ça va، لقينا بلاصة وين نبنو، رحنا ميرينا شوية. دوكا place aux machines، اليوم نواسو quelques machines ان شاء الله. OK، ايا رول نبنو حاجة énergétique، حاجة تاع الطاقة. ما كاش خير من bien sûr الطاقة المتجددة، وهي wind generator. ال wind generator لازم له هذو les trucs، هذو هما الحوايج. اوسميوم راح جبناها la dernière fois. هذا لازم لنا une machine اسمها metallurgic infuser. Metallurgic infuser و لازمنا زوج فورنوات، هذا مكان deux وواحدة اوسميوم. تسمى لازمنا نطيبو الاوسميوم تاعنا. جبنا لنا هنا شوية اوسميوم، ما راحش en brique، راهو اوسميوم نحطوه يطيب في ال four تاعنا. Le metallurgic infuser، ايوا مبروك علينا. واش راح يدير لنا هذا؟ Bien sûr c'est que راح يدير لنا بال redstone bien sûr، وال métal. عطينا quelques machines، لازم له énergie bien sûr. وكيفاش نوصل l'énergie تاعو؟ لازم نوصل quelle énergie. ايوا heat generator، نخدمو le heat generator. عندنا ال copper، الحطب، الاسميوم، عندنا كلش باش كي نخدمو le heat generator. هاي خصنا الحطب وال four. OK، خصنا four واحد اخر. هاي ça passe. هاي خصنا four و bien sûr اللي الحطب والراكون كل هنايا اسي. هاي تاك heat generator، مرحبا بيك. Normalement هذه الخرجه تاع générateur، نحطو ايوا هاي يمشي. هاي très bien كاع نحطوها هكذا لهنايا. Metallurgic infuser تعطينا شوية لي هكذا نخدمو وين راد واحدة ثلاثة، normalement ثلاثة، نزيدو وحدة نروح لهنايا. ودوكا نقدرو نخدمو الرياشة تاعنا جديدة. مرحبا بينا ومبروك علينا الوسمو. اي نروح حتى لهنايا وخلونا نشوفو الويندرات هذيك تعطينا l'énergie. ها شوف السي، شوف كيف l'énergie تطلع، شوفها. Le ME system لازمنا inscriber، premièrement لازمنا ال inscriber. Le ال inscriber هذا تاك تاك، نسحقو زوج من هادوما، نواسو هادوما نخدمو زوج منهم، وحدة تاك اي زوج. دوكا نقدرو نخدمو le inscriber تاعنا. اي والله basic universal cable. ايوا الحديد، steel ingot و redstone، هذا مكان très bien كاع. نوصو هكذا، نوصو هكذا، ونخدمو واش لازمنا. ال steel، steel ما عندناش steel، لازم نخدمو steel. Basic top steel ingot، لازم ب steel ما نقدرهمش. اي معليش لازم نواسو steel تاعنا حنا. نشوف باش نخدمو steel تاعنا شبيبة من الاخر. نخدم لهنا steel، steel تاعنا وراك steel يا steel. ايوا لازم نشوف كيفاش نخدمو steel تاعنا باش كرافتيو. هذا هو steel ingot. قبل. Okay. Metallurgic infuser عندنا حنايا lingot مع الاخر. Okay عطونا steel الحديد. رحت لهنايا علاه حنا خدمنا le metallurgic infuser على بال بلي على بالي. Alors نواسو شنواسو charcoal مع charcoal مع les lingots. هذا ما كان عندنا charcoal، ما عندناش هادو هنا ونواسو هادو هنا باش كي نخدمو le charcoal تاعنا. لا غير مشات نحطو فيها وراه steel. انا steel ما عنديش، اجي ندير الحديد. نروح لهنا الحديد نشوفو est-ce que تكفينا حبه. راح يعطينا ايا steel ايا enriched iron. اي والله ايوا enriched iron مع ال coal يعطوك steel dust. اي والله يتسمى هذا مع ال coal. واش نرمو لهنا ثاني؟ عندنا هذه زيادة. اي alors ال coal مع هذا يعطيك normalement steel واسمو dust. ها الهضرة très bien كاع. ايوا steel ingot. Très bien. بال steel ingot نقدروا نخدمو le câble تاعنا ياك basique كدا هكذا يعطينا هذا. مرحبا بينا. اي c'est bon. اي انا دوكا نقدروا نوتيليزيو plusieurs appareils بهاد دوك نرفدو كا 12 هكذا نواسو هكذا هكذا. او غلطة تقنية. نواسو هكذا. Okay دو شوية رمل، ماشي من الرمل هذا، وراه الرمل الزيادة اللي طالع. ايوا انت راك طالع. هاي ايوا oups بلاصة شامتة نحو منها الرمل كيما هادي ولا هكذا في الماء. C'est vrai توما كاع زيادة. اي هذيك ثانية وكان الرمل لي هيك ياك. يعني نروح نحو الرمل. Efficiency فاهم. ايوا تجوكم كلكم. اي نروح très bien كاع. 16 نواسو ماشي smelter، نواسو ال acceptor ما تذهبليش هكذا. نواسو كدا نواسو منا 4، معنا 4 حبات voilà. ومن بعد نواسو كدا ال copper عندنا كلش normalement نقدروا نواسوه. Voilà مبروك علينا توسيع هكذا ياك. من بعد توسيع هكذا، من بعد توسيع هكذا ياك، من بعد تحطها هذه فوقها. Non تحط هذه فوقها، تجي MTK flux block. Flux block عندنا flux block هي اسمها في المذنبات. وراك ال flux block، flux block ايوا. اسمع لو كان نحط لك لهنايا تعطينا الربع. Bien. OK. Flux box عندنا تسمع نقدروا نخدموا هادوما. شنو هذا؟ ال quartz fiber، glass، circuit capacitors و glass، هادوك ثلاثة. هيا نعطوها. هاي واش قلنا؟ كنا نخدمو هدايا كدا، ونخدمو هدايا، نخدمو انتم معنا ثلاثة ياك، بعد نخدمو هدايا، نخدمو هدايا، ندو أربعة. هاي عندنا très bien. Merci عليكم، ميرسي عليكم. Flux energy عندنا دوكا. Alors لازمنا تاني الخزانة تاعنا هادي، عندنا هادو، عندنا مازالو هادوما، وعندنا حبة diamant. Normalement تمشي هكذايا صح. عندنا حبة وسيس ستة، وسيس calculator، silicon press. علاش نسحقو حنايا هادو الربعة كاملين؟ باش كي نقدرو نخدمو الصوالح تاعنا. Scrap silicon press، راه السيليكون تاعنا ها هو هنا. لازمنا زوج. هذه كامل نوتوماتيزيوها من بعد ان شاء الله، كامل on va l'automatiser. ايوا très bien كاع. دوكا واش نخدمو؟ نخدمو نسحقو هادي وهادي باش كيعطونا non. Redstone، bien sûr، bien sûr que redstone نسينا ال redstone تاعنا. اين انت يا ال redstone؟ اي مليح ال redstone مليح. اي هاي الوحدة وهاي الزوجة. هكذا قدرنا نخدمو خزانة نتاع خزانة بركة، مازال ما بديناش في les disquettes. ايوا خزانة درك نرمو عندنا كلش باش كي نخدمو هاد الخزانة تاعنا. تاك مبروك علينا الخزانة. الخزانة هذه نحطوها لهنا. هذه يا خوتي راكم تشوفوا بلي رانا ولينا بقوة، وكما تنساوش تبارطاجيو وتلايكيو et cetera et cetera، تبعونا في ال live parce que راه واش راكم تشوفوا مورايا هذا راح دوك ما بنزلوش بزاف وراح يتحول لهنا يولي برج الخليفة، فاهم normal. ايا السلام عليكم والى حلقة اخرى ان شاء الله. ايا ويو.